السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا بحضراتكم في حلقتنا النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن عشبة عطرية فوائدها عظيمة جدا. أهم فوائد ليها هنتكلم عنها النهاردة، هنتكلم عن 7 فوائد ليها. دي أول نقطة. تاني نقطة هنتكلم عن الحالات اللي ما ينفعش يشربوا فيها العشبة دي، ضروري جدا تعرفوها. تالت حاجة أو تالت نقطة هنتكلم عنها إزاي نحضر مشروب العشبة دي بطريقة صحيحة. تابعوني، بس الأول أتمنى أنكم تدعموني بلايك. يلا بينا ما نضيعش وقت، يلا بينا. عشبة قوية من الأعشاب العطرية التي تتميز بخصائصها العلاجية لاحتوائها على العديد من العناصر الغذائية، فهي غنية بفيتامين إيه وفيتامين كاف، وغنية بعناصر البوتاسيوم والمنجنيز والمغنيسيوم، كما أنها غنية بمضادات الأكسدة. ومن فوائد تناول عشبة البردقوش: مفيدة للجهاز الهضمي. يتميز البردقوش باحتوائه على نسبة عالية من الألياف التي تمثل أهمية كبيرة لصحة الجهاز الهضمي، حيث تحسن من حركة الأمعاء وتسهل من عملية الهضم. لذلك ينصح الأطباء بتناول كوبا يوميا من منقوع البردقوش في حالة الإصابة بالإمساك والانتفاخ والغازات وتقلصات المعدة. البردقوش مفيد للسيدات. يعد البردقوش الاختيار الأمثل للسيدات لأنه يساعد على تنظيم الدورة الشهرية والتخفيف من حد الاضطرابات المصاحبة لها، مثل التقلبات المزاجية والتغيرات الهرمونية وآلام المعدة. ولا تقتصر فوائد البردقوش للسيدات عند هذا الحد، بل يساهم أيضا في علاج متلازمة المبيض المتعدد الكيسات، وهذا ما توصلت إليه دراسة أجريت على 25 سيدة كانت تعاني من هذا المرض، حيث شعروا بتحسن كبير بعد المواظبة على تناوله. البردقوش مفيد للدورة الدموية. يساعد البردقوش على تنشيط الدورة الدموية وضبط ضغط الدم والوقاية من أمراض القلب والأوعية، لاحتوائه على نسبة عالية من عنصري البوتاسيوم والمغنيسيوم. البردقوش علاج للأرق والتوتر. ينصح الأطباء بتناول كوب من البردقوش قبل الخلود إلى النوم، لاحتوائه على بعض المركبات التي تساعد على الشعور بالاسترخاء والتغلب على الأرق والتخفيف من حدة الشعور بالتوتر. تقوية المناعة. يحتوي البردقوش على نسبة عالية من فيتامين سي الذي يساهم في علاج الأعراض المصاحبة لنزلات البرد والإنفلونزا، مثل العطس والرشح والسعال وسيلان الأنف، كما يعمل على تعزيز الجهاز المناعي، ما يحفز الجسم على إنتاج أجسام مضادة تقلل من خطر الإصابة بالأمراض. البردقوش مفيد لصحة العين. يعتبر البردقوش من الأعشاب المفيدة لصحة العين لاحتوائه على فيتامين إيه ومركب الزكسانثين، فكلاهما يقللان من فرص الإصابة بأمراض الإبصار مع تقدم العمر. التقليل من الالتهابات. يعتبر البردقوش من الأعشاب التي تحتوي على نسبة عالية من مضادات الأكسدة ومضادات الالتهابات، التي تساعد على حماية خلايا الجسم من التلف والجذور الحرة التي من الممكن أن يتعرض إليها. فوائد عظيمة لعشبة البردقوش زي ما انتوا شفتوا كده. نيجي للنقطة التانية والمهمة واللي لازم تعرفوها، ايه هي الحالات اللي ما ينفعش تشرب فيها بردقوش. في حالتين:
الحالة الأولانية المرأة الحامل، ما ينفعش المرأة الحامل تشرب بردقوش، لأن ممكن البردقوش في الحالة دي يسبب لها إجهاض. الحالة التانية حالة النزيف، سواء انت خارج من عملية أو في عندك نزيف، ما ينفعش برضو إنك تشرب بردقوش لأنه بيزود النزيف. دول حالتين مهمين جدا لازم تعرفوهم ولازم ما تشربوش فيهم بردقوش. نيجي لتالت نقطة، ازاي نحضر مشروب البردقوش بطريقة صحيحة. هناخد معلقة صغيرة من البردقوش، وبعد كده هنحط معلقة سكر، ليك مطلق الحرية، حابب تحط سكر، بس الأفضل لو عندك عسل نحل يبقى أفضل طبعا. وهنصب المية المغلية، بصراحة ريحته جميلة جدا، ونغطيه لمدة 10 دقايق، وبعد كده يتصفى، وبالهنا والشفا.